زبط صوتك، زبط صوتك، زبط صوتك، يلعن كس اختك، زبط صوتك، زبط صوتك، ايري بطيز اختك عند الفجر. زبط صوتك، زبط صوتك، الله ينيكني اختك من طيزة، قول امين. زبط صوتك، ايري باختك واخت صاحب ال room هرب، سجلت له على كل حال تركيع على السريع. زبط زبط، لا لجوز اختك، لجوز اختك اللي كان قبلك، ولا جدول اختك. بس زبط زبط صوتك، يلعن كس اختك، شدك فرخ كتكوت انت ولو. لا تقول دقيقة، انا بثانية بنيك اختك، بجيب ظهري علي بثانية، خلال ثانية، تخيل تخيل بثانية بشلخ طيز اختك. قول بابا مات مقتول مشان اعفي عنك. لا ما بعرف، بحط بعرف احط ايري بطيز اختك، اشلخ كسه شلخ. بتعرف انا مين؟ دقيقة دقيقة. كس اختك مين ما كنت تكون، اخر همي غير مهتم، سجلت لك تركيعة يا فرخ. زبط زبط صوتك ولا الو، زبط صوتك يلعن طيز اختك. اطلع وفوت، اطلع، ما اصلا ما حصورك انت كتكوت. يلا يلا يلا، اللي قبلك نايكين اختن، انت مين؟ زبط زبط حالك، زبط زبط صوتك يلعن طيز، فوت لك ان شاء الله تفوت ايري بطيز اختك، صوتك ما حيطلع. الله والرجاج، زبط يلعن طيز اختك، زبط. انت تعذبني ولك انا بنيك اختك بخليها تحبل من بزازة. الو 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 الو، هي اخذنا لك حسابك الاساسي. عارف انا مين؟ الغريب اللي بدنا نيك اخته ونحط بطيز زبيب، اللي بدي احط ايدي بكسه وهي تقلي خد وجيب يا ابو نجيب. حط في طيز اختك وافتله. اسمع، اذا حطيت ايدي بكس اختك، بدي اسالك سؤال، اذا حطيت ايدي بطيز اختك واخته لمهتم، شو بتقول؟ بشافك شو بتقول؟ الو امسكه كمشوا، ليك رح امسك كلسون اختك مشان ما تطير. اذا مالكم قد الدعس يا عيال القحبه بتطلعوا مع اسيادكم شلون؟ دقيقة. لك شو سوريا ما سوريا، بدي انيك لك اختك وطعمية مهلبية، بدي احط ايدي بكسها لاختك وتقلي خف على كسي شوية. اذا فتت حمار بدي انيك لك اختك بزبل مثل القطار، واحط ايدي بطيز اخته لمهتم وهي تقول لي شو هالزبل مثل النار. تقول لي ليك ليك، اكتب له اكتب له يا مهتم، مهتم عليه، حطه بكس اختك وافتله، حطه بطيز اختك واقتله، حطه بكس اخته لغير مهتم وافتله واقتله واشتله وافتله وامتله وشطه ومطه وحطه بكسه لاختك وافتله. الله مات مقتول البينيك اختك بالعرض وبالطول. لك شو صورة؟ انا ما بدي صورة، لك ماني مصورك، عم بتسلى فيك، عم بهين شرفك. احكي لي شلون نزلت صورك لسارة، احكي لي احكي لي شلون نزلت صورك لسارة وفتحتك بالبرنامج، احكي لي. ناكت اختك بالخيارة. يا حمار، مين سارة؟ ناكت اختك. مين سارة؟ الشرموطة تبعيتك اللي نزلت لها صور اختك. ولك عصا شلون عاطي صور اختك لشرموطة؟ بشوفك شلون عاطي صور اختك لشرموطة. لك شو بدي صورة؟ انا بدي صورة؟ لك انت فرخ كتكوت، انا فايت اتسلى عليك، فايت اتسلى معاك والله. ليك ليك هلا فقت من النوم قلت ها ها طلع خد الفرخ، خد الفرخ، خد الفرخ، خد الفرخ. لا لا ما حصورك، انا بدي ازلك، بدي ازلك، بدي ازلك والله ماني اخذ صور، انا ما باخذ لك كتاكيت، انا مهتم امانه لا تاخذني اذا نكت اختك برومك. الو لك شو بدي بالصور؟ عندي صور فراخ مثلك كتير، انا بحب اتسلى، بحب اتسلى. بس احكي لي شلون منزل صورك للبنت وقايل لها اذا بفضحك نزلي صور اختي. يلعن شرفك اذا عندك شرف. الله يلعن شرفك، انت عندك شرف؟ انت عندك شرف؟ بشرفك عندك شرف؟ بشرفك عندك شرف؟ واحد بيعطي صور اخته لوحده وبيقول لها اذا فضحتك نزليهم، الله يلعن شرفك. مقورن يا مقورن يا مقورن، غريب والله سمعتك خرا. كل البرنامج بيقول صور اخته لغريب بتجنن، الا انا والله اختك مو حلوه، اختك مو حلوه، اختك مو حلوه، اختك مو حلوه جد. بس انا هيك حبيت اجي ازلك لعلمك كيف تبعت طلبات صداقه لاسيادك لصهورتك. المهم هلا، المهم كيف بدي انيك اختك؟ هلا شو بدنا؟ اضحك قد ما بدك، اختك بدنا نيكا من الاخير. او او اي ا ا ثبات، وهي ماسك لك كلسون اختك، زبط صوتك. من مايك 5 إلى مايك 3، ايري بطيز اختك، هل تسمعني؟ حول حول. بضحك يا الله، اخلاق. انا بنيك اخته وبضحك. يا ولد انا عم انت عذبتني يا حرام، جد عذبتني، لازم نبكي. انزل انزل على المايك، يعني شو بدك انزل لك على المايك مثلا؟ طب ارفع لي اجرين اختك، طب ارفع لي اجرين، انت تضغطني تضغط عيري انت. تا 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 تا، لا تروح لا تروح لا تروح لا تروح لك، لا تروح، بتسلى معك بشرفك. اذا بتروح بنيك اخته لمهتم، اذا بتروح انت بنيك اخته لغير مهتم، غير مهتم بتقول له ضل على المايك، بدنا نتسلى بدنا نتسلى بدنا نتسلى، نحن فايتين نتسلى. لك تعال تعال عن طيز اختك. الو الو، يلا ما بدل مايك. الو تعال يا غير مهتم، انزل انت، انزل انزل لحتى الله يلعن طيز خواتكم.